المجموع الصفوي للصفي ابن العسال في زمن البابا كيرلس الثالث، يتكون من نصين. النص الأول تم إنجازه سنة 1236 ميلادية، بيحوي 51 فصل، وكان الأستاذ جرجس فيلوثاؤس عوض قد قام بنشر هذا النوموكانون في طنطا سنة 1908 ميلادي. والنص الثاني كان مختصر للنص الأول، تم إنجازه بعد هذا التاريخ بسنتين. هذا المختصر بيتقسم إلى 5 أبواب بتحوي 19 فصلاً، تتكلم عن المعمودية والزواج والوصاية والمواريث والتركات والكهنوت. تعرض المجموع الصفوي لهجوم شديد من بعض الدارسين، من بينهم فرانسيس العطر. فرانسيس العطر ده كان كاثوليكي وانتقل إلى الكنيسة القبطية الأرثوذكسية، وعمل كتاب اسمه الردود الأرثوذكسية العطرية على الأضاليل الفلتاؤسية البرموية، ونشره سنة 1935. وفي هذا الكتاب هاجم النوموكانون المجموع الصفوي. ومن اللي هاجموه أيضا القمص صموئيل تودروس السرياني في كتابه أولاد العسال. وأيضا هوجم هذا النوموكانون من القمص صليب سوريال في كتابه دراسات في القوانين الكنسية، الكتاب الرابع، كتاب المجموع الصفوي لابن العسال. ده اتنشر في الجيزة في مكتبة التربية الكنسية سنة 1992 ميلادية. في أي حد عنده سؤال لو تسابونا؟ دكتورة ريتا اتفضلي. شكرا يا تسابونا، حاجة رائعة بصراحة. لكن أنا عايزة سؤال، هو المجموع الصفوي للصفي ابن العسال ليه هم هاجموه قوي كده؟ يعني هو فيها ايه القوانين دي؟ القمص صليب سوريال بيأخذ على الصفي ابن العسال أنه جمع قوانين مزورة كثيرة يعترف بعضها برئاسة بابا روما، في حين أغفل بعض القوانين الكنسية المعتمدة كقوانين مجمعي القسطنطينية وأفسس، كما وضع قوانين الملوك ضمن قوانين الكنيسة كقوانين رسمية، كما أن بعض نصوص القوانين التي أوردها لا تطابق الأصل تماما. هي النوموكانون دي مش للكنيسة القبطية فقط، بس احنا مالنا بابا روما. أصل القوانين القديمة الموجودة في الكنيسة كانت بتحتكم إلى بابا روما في بعض القضايا الكنسية. فالنوموكانون اللي هم جمعوها ديت أخذوا هذه القوانين بنصها وحطوها في النوموكانون اللي عملوه. فلما جه الأقباط دلوقتي في العصر اللي احنا فيه ده مش موافقين على حكاية إن البابا روما يبقى حكم في القضايا المسكونية، وخاصة ما يخص كنيستنا على الأقل. فدي من ضمن الأمور اللي اتهاجمت. طب أبونا معلش قدس أبونا، هو القوانين دي قاعدة زي ما هي ولا بتتغير ولازم نجددها؟ لأن مثلا في حاجات زي
كمبيوترز، دراجز، سجاير، في حاجات جديدة كتيرة بتحصل في الدنيا. we have to يعني نقننها. فاحنا ماسكين فيها زي ما هي ولا بنجددها ونزود عليها؟ زي ما أنا بقول إن إحنا بنحتاج إلى إصلاح ليتورجي في الكنيسة القبطية، فنحن أيضا نحتاج إلى إصلاح قانوني في الكنيسة القبطية، لأن القوانين دي محطوطة في أزمنة مختلفة، بعضها أصبح لا يصلح للاستخدام وبعضها يحتاج إلى تعديل يعني إضافات أو حذف. فإحنا ما عندناش لحد النهاردة إصلاح قانوني، دراسة حديثة تتوائم مع ظروفنا الحالية، ما عملناش كده. فلا زلنا في حقل بكر فيما يختص بهذا الأمر. شكرا أستاذ